إذا كنت قد سمعت أو قرأت قصصا غريبة من قبل، فإنها بالتأكيد ليست بغرابة قصتي. فأنا نشأت وعشت وحيدة والدي في منزل يقع في أطراف البلدة، وبدأت أحداث قصتي بعد أن بلغت 7 من العمر. ففي إحدى ليالي الشتاء الباردة كان المطر يهطل غزيرا في الخارج، وفي هذا اليوم أصبت بحمى شديدة، فقرر والدي الخروج إلى البلدة لإحضار الدواء. ومنذ ذلك اليوم لم يعد، وأصبنا جميعا بالحزن الشديد. ومرت السنوات سريعة، كبرت وتزوجت، ثم سكنت في بيت والدي، فلم يعد يقطن به أحد منذ غياب أبي ووفاة والدتي. وبعد مرور عام أنجبت طفلة جميلة أعادت البهجة إلى البيت، ولكن حين بلغت 7 من العمر وفي يوم شتاء ماطر أصيبت أيضا بالحمى. أراد زوجي الخروج لإحضار الدواء، ولكنني منعته، قائلة له: لا، لن أدعك ترحل كما رحل أبي. وأخذت أرجوه ألا يخرج، ولكن وضع الطفل أخذ يزداد سوءا، فأجهشت في البكاء ولم أعد أعرف ماذا أعمل. وفي تلك اللحظة سمعنا طرقات على الباب الخارجي، فذهب زوجي ليفتح الباب، ثم عاد مذهولا وفي يده الدواء. فسألته: من كان هذا؟ ومن أين أحضرت الدواء؟ فرد بصوت خافت: لقد كان شيخا كبيرا، وهو من أحضر الدواء، وطلب مني أن أخبرك أنه آسف على التأخير، ثم غادر واختفى في الظلام.